السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. احنا الحمد لله. اليوم جيتكم درس جديد في اللغة الفرنسية على طريقة البرنامج الدراسي الفرنسي. اليوم درس اللوغتوغراف يعني النحو، طريقة كتابة الكلمات من دون أخطاء. اليوم حنشوفوا الحرف S والحرف C. S و C اللي قبلهم في اللغة العربية الحرف سين. الحرف سين لازم نعرفوا باللي الحرف اس في اللغة الفرنسية يتكتب بعدة طرق وفي مختلف مواضع في الكلمة. نبدأ بطريقة كتير سهلة. نعطيكم كلمة فيها الحرف اس. الكلمة الأولى هي لو سافون. لو سافون اللي هو الصابون باللغة العربية. هنا نلاحظوا الحرف اس راهو في أول الكلمة. الكلمة الثانية لو ماسك. لو ماسك اللي هو القناع. هنا في الكلمة لو ماسك الحرف اس راهو في وسط الكلمة. كاين نعطي لكم كلمة أخرى وين الاس يكون في آخر الكلمة، هي ان اورس. ان اورس. اورس اللي هو باللغة العربية الدب. هنا الاس في آخر الكلمة. عندنا نعطيكم بعض الكلمات الأخرى هي بونسي. لو فيرب بونسي معنى باللغة العربية يفكر. الكلمة سون معنى بدون. تسمعوا يقولوا سون كومونتير يعني بدون تعليق. سون بدون. الرقم 6 الرقم 6. الرقم 7 ست. هنا شفنا باللي الكلمة فيها الاس مكتوب مرة واحدة ويتلفظ اس، لكن هناك بعض الكلمات لازم نكتبوه مرتين باش يتلفظ اس، سينو يتغير اللفظ ديالو. في قتاش لازم نكتبو دوز اس، 2 اس في الكلمة الواحدة. اذا في قتاش نكتبو دوز اس؟ نكتبو الحرف لازم يتكتب اس، لازم يتكتب مرتين عندما يكون هو مكتوب بين دو فويل، اونتر دو فويل. لي فويل كنا شفناهم في الدرس الاول من دروس تعلم اللغه. اذا شفناه ولا حبيتوا تشوفوا تشاهدوا الفيديو نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. نرجع دوكا للاس والدوز اس. مثلا كلمه ان بواسون اللي هو سمكه. ان بواسون كما لاحظتوا هنا نكتبوا دوز اس لانه الاس جايبين دو فويل، لا فويل اي الى فويل او. لو كان نحو نديرو اس واحد يولي بوازون، وبوازون يتبدل كاع المعنى، معنى سم. هنا ما حبيناش نقولوا سم، حنا بعد الشر نقولوا بواسون. كلمه ثانيه لا كلاس. لا كلاس اللي هي القسم. هنا ثاني تنلاحظوا باللي كاين دوز اس، 2 اس، لان الاس هنا جايبين دو فويل الا والاو. عندنا كلمه اخرى لو باسان. لو باسان اللي هو الحوض، مثلا حوض سباحه ولا. هنا كتشوفوا كاين دوز اس لان لو اس جايبين دو فويل الا والاي، لازم يكون 2 باش يتغنفورسا، باش يكسب بالقوه ويتلفظ اس، سينو يتلفظ زاد. هناك كلمه لو باسي. لو باسي الماضي. لو باسي اون فرونسي لازم له دوز اس لان الاس جايبين دو فويل الا والاو اكسون. نعطيكم اخر كلمه في الدوز اس اللي هي اوسي. او سي معناتها كذلك هنا الاس جايبين دو فويل اللي هما الاو والاي. يعني باش نفهموا نلخصوا شويه، الحرف اس باللغه الفرنسيه يتكتب اس واحد ويتلفظ اس واحد في مجمل في الكثير من الاوقات، لكن كي يكون الاس بين دو فويل يتلفظ زاد. اذا هنا نديرو دوز اس باش الكلمات باش الحرف يتلفظ اس. ان شاء الله تكونوا فهمتونا. والان دوكا نفوتو نشرحوا لا لتر سي والاستعمالات تاعها. الان ننتقل الى الحرف سي. الحرف سي كي يكون قدام لو او اي إيغريك يلفظ سي. مثلا نعطيكم مثال ان سيني اللي هي بجعة، راهو قدام الإيغريك يتلفظ سين. دي سوريز هو الكرز، هنا راهو قدام او يتلفظ سين. مثلا سيال اللي هو السماء يتلفظ سين اللي راهو قدام لو اي. سيترون
citron اللي هو الليمون. citron اللي هو الليمون يتلفظ اس. عندنا كلمة تانية doucement اللي هي ببطء يتلفظ سي لأنه أمام الأو. كاينة حاجة السي، نفس السي لما يكون قبل الأ أو أو يتلفظ كا، يتغير اللفظ تاعو من سي إلى كا. نعطيكم أمثلة. اون كاج اللي هو القفص، قفص العصفور. اون كاج، كاج راهو قدام السي قدام الأ يتلفظ كا. عندنا اون ايكول، ايكول اللي هي المدرسة، السي قدام لو او يتلفظ كا. عندنا لي كولور، لي كولور اللي هما الالوان، كولور السي قدام الاو يتلفظ كا. مثلا كي نقولوا ان كوبان، ان كوبان اللي هي صديق، السي قدام الاو قلنا دائما يتلفظ كا. نفس السي هذا كي نحبوا يتلفظ اس قدام هاد الحروف قدام الأ أو والأو نزيدوا له اون بوتيت سي دي. راكو لاحظتوها، يعني مثلا خمسة صغيرة. ونعطيكم بعض الأمثلة. عندنا اون فاساد اللي هي الواجهة، واجهة البيت أو واجهة المحل، فاساد. عندنا ان غارسون، ان غارسون الولد بالفرنسية يقولوا ان غارسون. اون لوسون، لوسون اللي هي الدرس، سي ان فرونسي، ان فرونسي فرنسي. هنا لو سي قدام الأ التلفظ سي. نتمنى انه هذا الدرس قد نال اعجابكم. انا نقول لكم اشتركوا في قناتي، اقسموا هذا، بارطاجيو هذا الفيديو باش تعمل فايده. الى عجبكم هذا الفيديو ديروا لايك واكتبوا لنا رايكم في التعليقات. انا نقول لكم مع السلامه، الفيديو القادم بحول الله. سلام.